السلام عليكم. bienvenue chez la chaîne Maths Facile Prof Fatima. في اطار الدرس ديال لا كونتينيتي دون فونكسيون نيميريك غنشوفوا اليوم لا بارتي ديال لا فونكسيون راسين دوردر ان. اذا باش ندرسوا هاد لا فونكسيون غنبداو بلا فونكسيون f de x égale f de x égale x à la puissance n appartenant à n étoile. ما معنى ان étoile؟ اذا محيدين زيرو، ما كاينش زيرو، يعني كيبدا العد من 1 2 3 الى اخره. دونك n appartenant à n étoile. دونك شنو كنقولوا؟ هاد f شنو على x على puissance n غناخذوها ندرسوها في الانترفال 0 plus l'infini. D'accord? Donc f continue sur 0 plus l'infini. D'accord? Ou f strictement croissante. D'accord? Croissante sur 0 plus l'infini. D'accord? يعني هذه كتعني croissante. إذا f est continue sur 0 plus l'infini. f strictement croissante d'après le paragraphe اللي دازت قلنا ما كتكون continue كتكون strictement monotone كنقولوا بأن admis une fonction réciproque. Donc f admis une fonction réciproque. Admis une fonction réciproque. شنو la fonction réciproque؟ هي f moins 1. إذا هي f moins 1. هاد la fonction réciproque شنو غتساوي هي الجذر la racine énième. هي la racine énième. إذا شنو هي la racine énième؟ هي الريسيبروك ديال x à la puissance n. x à la puissance n. إذا la racine énième هي الريسيبروك de x à la puissance n. D'accord? إذا نعرفوا la fonction f moins 1. Elle est définie de 0 plus l'infini jusqu'à 0 plus l'infini. D'accord? À chaque x, on associe f moins 1 de x. À quoi égale f moins 1? Égale la racine énième de x. Égale à x à la puissance 1 sur 1. D'accord? هنا غادي ناخدو les cas. لأن n appartenant فين؟ قلنا n appartenant à grand n و grand n étoile. مازال كنأكد عليها grand n étoile. D'accord? يعني راه ما كاينش الزيرو. La première nombre هو n égale à 1. شنو كيكون عندي؟ la racine هنا كيكون 1. voilà. من تيكون عندي la racine à la puissance 1 ما كيكونش عندي هذه son importance. ماشي مهمة. importance. son importance ليست بمهمة وما كندرسوهاش وماشي مهمة عندنا. لما كتكون n égale à 2 هي تتعطينا la racine carrée de x. وهذه هي اللي درسناها من السكوندير حتى لدابا وكنكتبوها la racine de x. فوالا كنحيدو ديك هاد 2 كنحيدو ديك 2 لان كنكتبوها la racine carrée ومنها جات ديك كاري. ما معنى كاري؟ يعني راه كاين هنا l'ordre 2. فوالا هذه كتسمى racine carrée. هنا ملي تكون عندي n égale 3 غيكون عندي la racine cubique de x. la racine cubique de x اولا كنقولوا racine d'ordre 3. d'accord؟ يعني racine cubique اولا racine d'ordre 3. تفهمنا؟ اذا هنا عندنا la racine énième de a. اما كنقولوا la racine énième de a ولا كنقولوا racine d'ordre n. d'accord? la racine d'ordre n. voilà. a كتبقى appartenant à r. c'est un nombre réel. تفهمنا؟ اذا دابا غندوزو لهاد لي بروبريتي ديال هاد la racine énième. دونك هاد لا فونكسيون la racine énième نحاولوا ناخذوا لي بروبريتي ديالها وكاع لي بروبريتي اللي غنحتاجوها ونخدموا بها. دونك نمشيو للبروبريتي ديال la racine énième وشي حوايج كيكونوا يعني خصنا ناخذوهم كوم. هنا la racine énième de 1 من غيكون x égale à 1.
إيكال 1. داكوغ؟ بحال القواعد كناخدوها كتكون يعني هادو كتاخدهم بدون ديمونستراسيون. de 0, la racine énième de 0 égale à 0. D'accord? Donc, la racine énième de A à la puissance n égale à A. فاش كانت عندنا كاري شنو كنا كنديرو؟ la racine x مثلا كاري égale à x. علاش؟ لأن كاينه جوج هنا وكاينه دو هنا. دو دونك كنا كنديرو دابا لا راسين ملي كتكون n هنا و n هنا كتعطينا a. داكوغ؟ إذا تفهمنا هادو البروبريتي الاولانيين. دونك هنا تاني الا كانت عندي لا راسين انيام دو ا ايغال لا راسين انيام دو بي، شنو نقدر نستنتج؟ الي تيكيفالون ليكيفالونس بان ا ايغال بي، يعني ليكيفالونس سواء كانت عندي هذه نكتب هذه، كانت عندي هذه كنكتب هذه. اوكي فهمنا؟ عندنا لا اون اوتر بروبريتي ملي تيكون عندي لا راسين انيام de A est inférieur ou égal à la racine énième de B. هي l'équivalence. أن A est inférieur à B. هذه غنستعملوها في résoudre l'inégalité. هنا عندنا واحد القاعدة أخرى هي ملي تكون عندي la racine énième de A fois la racine énième de B. هاد القواعد خصها تحفظ. égal la racine أولا تفهم A fois B. يعني بجوجهم عندهم نفس l'ordre. إذا كنجمعوهم تحت غاسين واحد وكنديرو داك لوغدر. داكوغ؟ فوالا. وعندنا آخر حاجة هي لا غاسين بالنسبة للبروبريتي هادو. هنا عندي ام فوا ان ديال ا على بويسونس ام. قلنا حنا هادي كيفاش كنكتبوها؟ كنكتبوها هي ام على ان فوا ام. إذا كتمشي ام مع ام غتبقى ا على بويسونس ان سور ان غتساوي هي لا غاسين إنيام دو أ. داكوغ؟ باش لا غاسين إنيام بصفة عامة وهذه مهمة أ على بويسونس إم، يعني ملي كتكون عندي هادي شنو كتعطيني؟ هي أ إم سور إن. إذا يمكن لي نكتبها بلا بويسونس. لا غاسين إنيام كنقدر نترجمها بلا بويسونس إم سور إن. لا غاسين إنيام إن هنا إم كناخد هذه كنديفيزيها باغ هذه ا على بويسونس ام سور ان. داكوغ؟ هذه مهمه غنخدموا بها تمارين بزاف، لان هذه فاش كنوحلو كنرجعوها لهذا الشكل وكتفك لينا المشاكل. داكوغ؟ فوالا هادو لي بروبريتي الاوائل. نزيدو واحد لي بروبريتي اخرين. فوالا. داكوغ؟ يعني لي بروبريتي ديال لا غاسين اللي تعودنا نخدموا بهم بعد التغيير. دابا ملي كيكون عندي 1 سور بي لا غاسين انيام ديال ا سور بي. اذا 1 لا غاسين انيام دو 1 راه قلنا قبيله هي 1. دونك لحقاش هاد لا غاسين كنعطيوه الفوق وكنعطيوه لتحت هي لا غاسين انيام دو بي. داكوغ؟ مفهومه؟ إذا ملي تكون عندي تاني لا غاسين إنيام ديال أ سور بي، يعني كنفرقو لا غاسين بحال لا غاسين العادية كنعطيوه الفوق وكنعطيوه لتحت. داكوغ؟ المهم هاد القواعد دابا غنشوفو بروبريتي ديال ليميت ديال لا غاسين. هنا عندنا ليميت ديال لا غاسين إنيام. ليميت الغاسين إنيام دو إكس lorsque x tend vers plus l'infini. يعني بحال الغاسين، يعني حنا كنعرفوا ان لا ليميت الغاسين دو x بلس لانفيني ايكالا بلس لانفيني. كنشوفوا هذه هنا هي بلس لانفيني، دونك الغاسين انيام بلس لانفيني كيبقى دائما بلس لانفيني. داكوغ؟ هذا بالنسبه دي مهمه. لا ليميت ديال الغاسين انيام ديال x كيبقى دائما بلس لانفيني. دابا غنشوفوا من غتكون عندي واحد لا فونكسيون البروبريتي ديال انت تكون عندي جي دو اكس ايغال لا راسين دو اف دو اكس، يعني داله اف دو جي دو اكس ايغال لا راسين دو اف دو اكس، لا راسين انيام دو اف دو اكس. اذا لا بغينا نحسبوا لا ليميت في اكس زيرو ولا ليميت
بلس لانفيني و ما عندناش موال لانفيني لحقاش لي ديفيني سور 0 بلس لانفيني. اذا لونسومبل ديفينيسيون خاص اف دو اكس اي سيبيريور ايغال ا 0. يعني دي دو اف ديال هاد لا فونكسيون شناهي؟ l'ensemble des x appartenant à R tel que f de x est supérieur ou égal à 0. هذه يعني l'ensemble définition la condition ديال l'ensemble définition. من غنبغي نحسب لا ليميت ديال لا racine énième ديال f de x lorsque x tend vers par exemple x0. نبداو ب x0 يعني في عدد. اول حاجه كندير لا ليميت ديال هاد اللي لتحت، كندير لا ليميت ديال f de x lorsque x tend vers x0 لقيتها ايغالا ان نومبر l. دونك هاد لا ليميت شنو غتعطيني؟ هي الغاسين انيام ديال l. يعني بحال اللي كنعوض لا ليميت، كنحسب لا ليميت ديال f de x اللي كاينه لتحت وكنعوض هذاك لا ليميت اللي خرج ليا تما كاين. الا حسبت لا ليميت ديال f de x lorsque x tend vers x0 ولقيتها بلس لانفيني لا ميم شوز، غنجي غنعوض هنا بلس لانفيني والجذر انيام ديال بلس لانفيني كيبقى بلس لانفيني. اذا لا ليميت ديال الجذر انيام دو f de x lorsque x tend vers x0 avec f de x tend vers plus l'infini حتى هي ايغالا بلس لانفيني. تفهمنا؟ يعني كنحسبوا ديك لا ليميت اللي كاينه ديك لا فونكسيون اللي تحت لا غاسين وكنعوضوها. كانت عدد راه كنحطوها بلاصتها تبقى لا غاسين انيام ديال داك العدد، كانت بلس لانفيني راه كتخرج بلس لانفيني. داكوغ؟ هذا بالنسبه للجميع، سواء كن خدمنا x طون فيغ x0 سواء خدمنا x طون فيغ x0 موان سواء خدمنا x طون فيغ x0 بلس، يعني كيبقى نفس النتيجه كنستعملوها. كنحسبوا لا ليميت ديال لا فونكسيون اللي تحت لا غاسين انيام وفين ما خرجت لي ديك الريزولطا كنعوضها تما كاين. داكوغ؟ دابا غادي لحقاش لا غاسين انيام عنده علاقه بلي بويسونس، نذكروا واحد القواعد ديال لي بويسونس قريناها في السكوندير. فوالا يعني كنحاولوا نذكروا بلي لي بروبريتي ديال اولا فوالا لي بروبريتي ديال لا بويسونس. دائما غنحط القاعده الشهيره هي x n على بويسونس m توجور كنكتبوها x m sur n. فوالا هنا غنحاول نذكر بالقواعد ديال لا بويسونس، يعني غير لا بويسونس بصفه عامه. دونك هنا كيكون عندي مثلا ناخذ x على بويسونس n فوا x على بويسونس m كيكون ميم باز ولكن لي بويسونس سون ديفيرون ولكن الضرب لو برودوي. اذا كنديروها هي x n بلس m. داكوغ؟ ملي كيكون عندي x على بويسونس n y على بويسونس n يعني لي باز سون ديفيرون مي لا بويسونس لو ميم، اذا يمكن لي نجمعهم تحت ميم بويسونس وندير x فوا y. ولا مشيت من الجهه الاخرى هاد n كنعطيها ل x وكنعطيها ل y. داكوغ؟ فوالا عندك الا كان عندي بويسونس x n على بويسونس m، فوالا هنا كنديروا لو برودوي، كنديروا x n فوا m. هذا مجرد رابيل سور لي بويسونس. كيكون عندي fraction a sur b à la puissance n. Donc a à la puissance n انا نفرقها عليهم b à la puissance n. d'accord؟ كاينه عندنا a à la puissance 1 sur a à la puissance n باش يمكن لي نكتبها كتكون هي a à la puissance moins n. d'accord؟ كاينه ثاني الفراكسيون a à la puissance m ولتحت عندي a à la puissance نفس لا باز ولكن a la puissance m. بغيتش نخليها على شكل فراكسيون غندير a n moins m. هذه
مجرد تذكير بلي بويسونس كنا شفناها في السكوندير قواعد، يعني نرجعوا ليها نحتاجوها في الديمونستراسيون ولا في الكالكول ولا. دونك السلام عليكم. كيف كنتو سالينا الدرس ديال لا كونتينيتي دون فونكسيون نيميريك، غنحاولوا نديروا لي سيري ان شاء الله، غنديروا التمارين بزاف باش تزيدوا تفهموا الدرس، لان لا باز هو التمارين باش لي زيتيديون كيقدروا يستوعبوا الدرس ونديروا لي زابليكاسيون ان شاء الله. السلام عليكم، بون شانس.